إن الله يسمع من يشاء سبحانه قادر على ما يشاء. وما أنت بمسمع من في الله. صلوا على الحبيب. حبيبك. وما عليكش محمود ما شاء الله. ولو يا سلام يا سلام. ولو نعم افتح عليك يا مولانا. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا الظل ولا صلوا على سيدنا النبي. الله اكبر. انت قارئ في حته ثانيه والله. ده في حته ثانيه. مفيش مقارنه. صلوا على الحبيب. ذكي يا ملهم. الله اكبر. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. صلى الله عليه وسلم. إن أنت إلا نذير. اللهم صل عليه يا حضرة النبي. عليك يا مش محمود. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل عليه يا جمال النبي. وإن من أمة إلا خلا فيها الله الله اكبر. إن أنت إلا نذير. صلى الله عليه وسلم. اخي فضيلة القارئ العالمي محمود الشحات محمد انور لاحظت في حاجه ويعلم الله وان في محضر رب العالمين بعد روح الله سيدنا عيسى بن مريم متواضع متواضع متواضع. ربي منحه تاج الكرامه في الدنيا والاخره ويعلم الله ذلك علم اليقين. الله. إنا أرسلناك
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير الله الله الله. ألم تر ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. عليك الله أكبر. ألم تر عليك يا شيخ محمود، ما شاء الله يا ابو انور. حبيبي يا استاذ وليد، استاذ وليد فؤاد ياسين منور، حبايب منورين. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. عليك يا عيني عليك يا ابو انور، ما شاء الله. عليك يا شيخ محمود. يا استاذ احمد ابو عدلي، احنا في الطاهر مركز منية النصر. بايك كلكم منورين على راسي والله. الله الله، عليك يا ابو انور.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. الله تعليق، ما شاء الله يا اخي. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. الله وحدوه تعليق. حرام عليك، خلتنا نبطل نسمع الإذاعة. ما شاء الله. إنما يخشى الله من عباده لغة عربية يا شيخ محمود. إن الله عزيز غفور. سبحانه جل شان الله. الله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. الله أكبر. ما شاء الله. الله يا سيدنا، ما شاء الله. الله يرضى عليك ويزيدك من نعيم الله. صلوا على الحبيب. تعليق. مالهم دول يا مولانا؟ دول مالهم دول؟ يرجون تجارة لن تبور. يا سلام يا سلام. الله الله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا عليك يا ابو انور. ما شاء الله. يرجون تجارة لن تبور. يا سلام يا سلام. الله. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. يا سلام. إنه غفور شكور. الله. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا.
يا سلام، الله اكبر، يا جمال النبي. مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. سبحانه. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. الله تعال عليك يا شيخ محمود. فمنهم ظالم لنفسه نعم. ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. ما شاء الله. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله اكبر. الله يرحمك يا ابو انور. اللهم صل على حضرة النبي المختار. ده عليك يا اخي. ما شاء الله. ذلك هو الفضل الكبير. الله الله. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. الله تعاليك. الله يا شيخ محمود. فمنهم ظالم لنفسه نعم. ومنهم مقتصد ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن اللهم صل على حضرة النبي المختار. ما شاء الله. الله اكبر. الله اكبر. مدد ستنا السيدة زينب. ما شاء الله. اي والله.
استاذ خالد ابيك الف نور الدنيا الله يبارك. تعال خالد اقعد لو عايز. خالد يا شربيني. الله يفتح عليك. ذلك هو الفضل عليك. نعم. يا مولانا الفضل الكبير ايه بقى؟ شهادته عشق سلام هنيئا لهم يا اخي. الله اكبر. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. يا عين على القرار يا اخي. تعاليك ما شاء الله يا ابو انور. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. الله شيخ محمود. يا ذهب يا شيخ محمود يا ذهب. ولباسهم فيها حرير. الله اكبر. يا سلام. مصطفى صعب صعب. تعاليك. جنات